يقول يا وجودي كل ما شفت نور الفجر بان، وجد عود واخذت بله لحد ردها. ويا وجودي لاسفر الصبح وحيت الاذان، جاء عيوني عن حل النوم شي لدها. وجد من كسرة يدينه وطاح من الحصان، ولا لقى حاجة تخبي يجي في سدها. ويا وجودي كل ما قالوا ان الظهر حان، قمت العن ساعة الحب والعن جدها. كلها من سبة اللي ما شفت لي زمان، عيط موسن كان نور القمر في خدها. تحسب اني يوم ما جيت في عيد رمضان جيت الصعب علي ولا اني قدها. والله اني من رجال لهم في الوقت شام، بس وقتي ما صفالي ونفسي حدها. ما عليكم زود. والله اني كل ما جيت مع ذاك المكان تلد عيني غصب صوبه وانا ما لدها. والله اني لا لمحته غدت 10:08، صار دمعي من عيوني وهي ما ودها. والله اني يوم جيته معصب وزعلان لين قال please relax نفسك هدها. ومن نشدني قال ما جور فيك تعبان، قلت لك كلمتك هذه الغير بدها. وش اقول من ذبحني دلعها الحنان لين قلبي صار خاتم بصابع يدها. حكيها حكمة لو تقول يا ليلى لدان، لحكت تقول تمزح وهي من جدها. كاملة الكاملة اللي عليها المستعان، تخسر لا تحدد توقف ضدها. كنها ظبي تذير وقفة مع طمان في فياض غاطن العشب الاخضر خدها. درة ما تطلع الا بحفل ومهرجان، من بحور ما اعرف جزرها من مدها. لو لمح عادل امام قال بعنفوان اهدى كله يا لهوي، وقبل يدها. شكلها ما حلي من تبوك يا عمان، سعد ابوه من حط يده بيده شدها. واهني من شافها شوف فمان وطمان، لابسه راب الحمر الشعور تكدها. والشعور تكدها واهني من مزها مز باحتضان، مزة توصل معالية قلب حدها. ولا انا بسم للنفس، ولا انا بسم للنفس. واللي كان عشان وقتي كذا يعجبها ردها. كنت حاسبها ومرتاح ضامنها ضمان، مثرني عكس اتجاه الصحيح عدها. وانت يلي تنعودك مطارق خيزران، بحسدي منك والناس بيح سدها. الحق اللي طال صبره قبل فوت الاوان، طف ناره لا تولع وتاكل بدها. يا معزب قهوة ضيفك بهيل زعفران، لا تصير بخيل عش الضيوف وغدا. كل ما اقول بح الصبر قلتي لي كمان، تحسبين من بغى يمد يدها مدها. ولا انا وجدي وجودني خلدها الزمان، وقت عطشان حدتها البدو عن عدها. او وجود الطالب اللي رسب في الامتحان، ينتظر لا بدها تنفرج لا بدها. ويا وجودي يوم عادي صغير وبهلوان، وجد من حطوه بين السيوف وحدها. ويا وجودي كل ما شفت نور الفجر بان، وجد عود نخلت بلو لحد الردة. سلام.